نوره باسمك تضوي حروف انوار، تزينت باسمك حروف القصيد. تم التسجيل والمكساج باستديوهات أفراح العروسين. هذه النسخة للاستماع فقط، يمنع استخدامها. الحقوق محفوظة. لاستديوهات أفراح العروسين. أفراح العروسين للزفات والشيلات والقصائد وسحب الموسيقى. هذه النسخة للاستماع فقط، يمنع استخدامها. وللطلب بدون حقوق أو الاستفسار التواصل على جوال 05-33-48-021 أو من خارج المملكة 00-966-5333-48-021. بنت الوفاء مع الطيب مشوار، كريم شهم بالمواقف عقيده، كريم شهم بالمواقف عقيده. الله سعود ابنك ليبيا حامي الجاه، مبروك ذا المهرة ساها سعيدة. نوره باسمك تضوي حروف انوار، تزينت باسمك بيوت القصيد، تزينت باسمك بيوت للزفات والشيلات والقصائد وسحب الموسيقى. هذه النسخة للاستماع فقط، يمنع استخدامها. وللطلب بدون حقوق أو الاستفسار التواصل على جوال 05-33-48-021 أو من خارج المملكة 00-966-5333-48-021. فدواه لها روحي وكل ما تريده، يجمل عصاي الرب في كف الأقدار، يسري غلاها في عروقي وعيده، يسري غلاها في عروقي وعيده. الله لا قلت انا اسمك ينبت بجوفي يزهر، وترقص مشاعر حبك اللي وليده، من حبكم يسكب قوارير ودار، واسقي عروقي من غلاكم وزيده، واسقي عروقي من غلاكم وزيده. حب سكن ما بين ضلعي عن يسار، تملك عرق الحشامة وريده، تملك عرق الحشامة. 05-333-48-021